مشهور بحاجتين عكس بعض تماما، فشل في الحياة العاطفية وخفة الدم. مع ان النظرية بتقول ان الراجل ابو دم خفيف ده سهل جدا يكسب قلب اي ست، لكن النظرية دي فشلت تماما وبالأدلة في حياة احمد سعد. شهريار الوسط الغنائي بدأ اسمه يتربط بالمشاكل من اول موضوعه مع ريم البارودي، اللي طلعت فجأة اعترفت انها كانت متجوزة احمد سعد 6 ايام في السر وطلقها برضه في السر، ودي طبعا كانت مفاجأة للكل، خصوصا انهم قبل كده كانوا اعلنوا خطوبتهم، يعني مفيش اي سبب يخليهم يخبوا الجواز. لكن الكلام ده كله ما ظهرش الا لما لقينا ريم بتقول ان احمد سعد هيتجوز سمية الخشاب، واللي برضه اتهمتها انها خدت منها سعد بعد ما عرفته عليها بحسن نية، وانها بس كانت مقدمه ليها علشان يغني اغنيه تتر مسلسل لسمية الخشاب. وفعلا اتفاجئ الناس بلايف منتشر في كل مكان بيعرض كتب كتاب سمية وسعد. طبعا الدنيا وقتها قامت ما قعدتش، ما بين ناس بتبارك وناس بتتريق على الفستان وناس مش فاهمه هو منين بيودي على فين. هو الراجل ده مش كان لسه خاطب واحده؟ ليه بيتجوز واحده تانية؟ المهم الموضوع عدى واتجوزوا، ولما اتسالوا بعدين ليه كنتوا بتنفوا ان في علاقه حب بينكم، قالك علشان يدرسوا العلاقه كويس ويتاكدوا اذا كانوا مناسبين لبعض ولا لا. وفعلا سمية كانت طايره بيه وفضلت تاكد ان اللي بينهم ده مش علاقه حب عاديه، دي علاقه روحانيه جايه من عند ربنا. وبعد الرومانسيه اللي كانت مقطعه بعضها، وبعد ما عدى سنه وشويه من الجواز، لقينا سمية الخشاب في محكمه الاسره بتطلب حقها من احمد سعد بسبب الاضرار النفسيه والماديه، ده غير بقى قصه الطحال اللي مفيش حد متكلمش عنها. المهم الفتره دي سمية طلعت في لقاءات كتير جدا علشان تتكلم في موضوعها مع سعد، وكمان علشان تنادي بحقوق المراه وانها ما ينفعش تسكت على اي حاجه بتحصل لها. وبرضه سعد كان بيطلع كل فتره كده علشان يرد على كلامها. وفضل الموضوع يهدى شويه بشويه لغايه ما فجاه لقينا احمد سعد بيعلن جوازه من علياء بسيوني. دي بقى مختلفه تماما عن اللي فاتوا، شافت في سعد حاجات عكس خالص اي واحده اتجوزته قبل كده. عليا طلعت تدافع عن سعد بعد كل الانتقادات اللي بتجري وراه بسبب فشل علاقاته العاطفيه. قالت اكيد مش هو الغلطان دايما، وهو لو وحش قوي كده كان عمل اي رد فعل. فهي معتقده ان كل المشاكل اللي كانت بتحصل اكيد سببها الطرفين. كل ده بقى غير مشاكله مع لبنى بيومي مراته الاولى خالص، واللي كانت بينهم حوارات بالكوم. فضل يطلقها مره في التانيه لغايه ما عرفت علاقته بريم البارودي، ساعتها طلبت منه الطلاق بس المره دي من غير رجوع. احمد سعد عنده اندفاع عالي حبتين بيخليه يدخل في مشاكل كتير، يعني الموضوع ممكن يبقى بسيط ويتحل بالكلام، لكن احمد يكبره ويدخل يتخانق وممكن يمد ايده ويغلط في الناس كمان. ده اللي خلاه يتخانق مع شخص ويمد ايده عليه وكمان يشتم الناس اللي حاولوا تفض الخناقه، وكل ده علشان سعد كان بيتحرك بالعربيه والولد كان هيتخبط. ولما بس قال له خلي بالك وانت سايق، نزل سعد من العربيه ومسك في خناقه. احمد سعد يمكن طباعه حاميه حبتين، لكن ده ما يمنعش انه واحد من اكتر الاصوات المميزه واحلاهم كمان، وقدر ياخد مكان وسط عمالقه الفن وبمجهوده. ممكن التمن اللي دفعه يبقى غالي شويه، لكن زي ما بيقولوا الغالي تمنه فيه.